عسلامة مروة. عسلامة ولا لوزة. Ça va؟ مروة، ça va؟ الحمد لله، ça va. الحمد مرحبا لله. بكم. ال visuel واش رايك انت؟ Ça va، ماشي كيما كان في راسي، mais ça va، الحمد لله. مفتاح sol ماهوش مخدم bien comme مفتاح sol، ما عرفتيش تخدميه؟ الشوكولا شغل بدات تروح منا ومنا، حبت تخرج شوية. اللوغو. هيا الضوغو. ندوقو. مروه، الكاتو تاعك بنين بزاف، franchement الله يبارك، خفيف تخلي القهوة نحسوا فيها الشوكولا، la mousse تاعك خفيفه، la ganache تاعك تزيد لنا هذاك l'amertume تاع ال chocolat، le biscuit تاعك، un grand bravo. غزلان، في ال visuel راني نشوف باللي كاينه بزاف la technique، بصح فيها بزاف les défauts. Oui. L'idée تاع la noisette caramélisée الفوق، c'est une technique على بالي ودرتيها شابه بزاف. La fine couche تاع الشوكولا رقيقه هكذاك، c'est une très bonne idée. Le seul défaut, c'est le lissage autour. Les couches تاع هاد le gâteau، هاد l'opéra هذا، vraiment راهم باينين. شفت اللون clair، beige، marron et tout، راهم vraiment فيها خدمه. Réguliers، voilà، فيها خدمه. يقعد الذوق ان شاء الله كاين. يلا. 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 غزلان، les textures تاع الكاتو تاعك شابين. انا كنت نستنى l'opéra، معناتها القهوة والشوكولا، مانيش نحس كاع في القهوه، الحاجة الاولى، وراني نحس بزاف في ال praliné تاعك. حسينا que du chocolat و le praliné vraiment qui est vraiment très fort. يعطيك الصحة انا quand même. وياك. ميرسي غزلان. C'est dommage، حتى l'écriture ماشي شابه، سمحي لي على، و surtout les finitions autour كيما رانا نشوفوا هنا. Oui. رانا نشوفوا الداخل تاع ال gâteau et c'est pas très beau. J'espère le goût يكون هنا، surtout que خيرتي des goûts simples quand même. Oui. هاجر، حتى في ال goût راني شوية un peu déçu. Le thème كان l'opéra ومانيش نحس كاع les codes تاع l'opéra، نحس شوية بالقهوه، la crème au beurre نكرهها، بصح objectivement راهي très grasse في الفم. ما هذه حتى الشوكولا ماناش حاسين بها. صح. Quand même، يعطيك الصحة هاجر. سميه. سلامة. سلامه. يسلمك. Ça va؟ اوه. اليوم فاجأتنا. ان شاء الله. إيه، الله الله. T'es sûre انت اللي درتي ال pochage؟ سقسي الكاميرا. سميه، راني فخور بك بزاف، franchement درتي un pochage اللي هو difficile في la pâtisserie de Saint-Honoré، c'est régulier، ما شاء الله. L'opéra الفوق c'est شوية كبير. انا عجبني le gâteau تاعك. ميرسي. يقعد الذوق ان شاء الله يكون بنين. ان شاء الله. نذوقو. يلا. يلا. واو، يا الله، vraiment ال gâteau تاعك ما شاء الله. كاين côté. والله سميه، bravo. Soulage-toi، والله c'est un très bon يا gâteau. الله. ميرسي. برافو، صح léger، vraiment léger، bravo. ال visuel عجبني. كاينه des petits défauts في ماشي ال flocage، بصح l'entremets تاعك. Oui. Les couleurs تاع l'opéra. Merci. Voilà, chocolat. Quand même, c'est réussi, bien sûr. C'est un beau gâteau, le flocage تاعك vraiment, ما شاء الله. Merci. Un gâteau bien fini. يعطيك الصحة. Merci beaucoup. ما على باليش الا انا، بصح مانيش نحس في القهوه. كاش كامل قهوة. En tout cas, le chocolat, la mousse تاع الشوكولا غلبت le goût تاع ال café. C'est un bon gâteau، بصح الا نعاود نجي في ال thème تاع l'opéra، مانيش نحس les codes تاع l'opéra. D'accord. يعطيك الصحة. Merci beaucoup. كنت نستنى بزاف الديكور تاعك تاع الشوكولا، ما جاش. درتو في 5 minutes الاخرين. Sophia, ça reste un simple gâteau, mais c'est un beau gâteau mignon, vraiment صغيور، جا شباب، الفن flocage vraiment شباب، à part quelques défauts في البسكويت ديالك، mais ندوقو ونشوفو كيفاش البنت. ان شاء الله. يلا. ان شاء الله. صوفيا، الكاتو تاعك عجبني. رانا نحسو مليح من la cardamome، la mousse chocolat شابه، le biscuit تاعك شباب. C'est un bon gâteau. Bravo. Merci.